مشروع الشوكولا في المول سيليكون مشروع جد مربح خاصة في الأعياد. بزاف اللي يجيهم مول سيليكون غالي، وكيما تعرفوا المول عنده عام ولا عامين ويدخل عليه موديل جديد يتنسى القديم. إذا هنا المرأة شي قدها تشري 3 ولا 4 من جدد بسعر غالي تخدم فيهم غير في العيد. تشري مول واحد ب65,000 وشوكولا ب35,000، هاهي وصلت 100,000. تخدم به 10 حبات ولا 20 حبة كي تقوي، ومن بعدها ترميهم وما تدري إذا تصدق لها الشوكولا فيه ولا لا. اللهم تشري 20 حبة ب60,000 حتى ل80,000 إذا بالألوان، وتزيد الأنواع كيما تبغي هي واجدة وتعمرها خير من تكسر الراس. على هداك رجعوا يفضلوا يشروا الشوكولا واجدة في المول سيليكون فارغ، وهما يعمروه لرواحهم بواش يبغوا. السلام عليكم، كي راكم دايرين غالياتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة يا رب. اليوم غالياتي جبت لكم طريقة كيفاش تتعاملي مع شوكولا في المول سيليكون للمبتدئات طبعا، باش تقدروا تبداو مشروع تاعكم كيما قلت لكم سابقا. بلا ما نطول عليكم، اول حاجه للمشروع باينه باللي نستعملوا شوكولا اللي تقطع لنا باه يجي سعر مقبول وتوالم لتحت السيليكون. ضادا هي الارخص عكس الوجدان والانواع الاخرى، خاصه كي تشري تاع الكيلو هذيك الكبيره اللي دير 60,000 اللي ما تقدرش على الفاردو. هو بالكرتونه يعني تشري بالكيلو تسقى منها اقل. انتي حكمي الشوكولا نتاعك كاع قطعيها قطع صغيره في الاول وخبيها في بورتمونجي. الوقت اللي تحتاجي جبدي ووزني وذوبي. لازم تتقطع رقيقه هكذا باه ما تنحرقش ليك، خاصه اللي تذوب على حمام مائي. لازم تقطعيها رقيقه، وفي الصيف تكون دايبة يعني حطيها طرف طرف تذوب معاك. المهم نشارككم انايا كل 250 غرام في نوع هكذا باش تستفادوا. عندي 250 غرام تاع شوكولا بيضاء. 250 غرام هي 2 مستطيلات ونصف. نحطها في ماعون ما فيه حتى قطرة تاع ميديتي، ضروري ولازم يكون ناشف ليلة من قبل، ماشي تمتم تغسليه وتنشفيه، لا، لازم ليلة من قبل باه تصلح معاك. ونحطها في حمام مائي فوق ماء مغلي على نار مهيلة، ماشي يغلي بقوة. ركزوا معايا الشيرات، وغير تدخل السخانة للشوكولا وتلقايها بدات تذوب في القاعدة، بداي تحركي بالملعقة، والملعقة ضروري تكون كذلك ناشفة ما فيها حتى قطرة تاع ميديتي من يامس. لو كان تغسليها وتنشفيها تمتم راح الشوكولا تاعك تشم ريحة الميديتي وتتعقد ليك وتتكور غير تما وتفسد لك. هذه من جهة الميديتي. والنار لازم تكون ناقصة، الماء مغلي صح، بصح النار تكون ناقصة، الفقاعات نتاوعها يطلعوا غير بشوية باه الشوكولا تذوب في غرضها وما تنحرقش ليكم. والإناء يكون بعيد على الماء، يعني الصحن هذاك يكون بعيد على الماء اللي في الكاسرول. الكاسرول فيها الماء يكون تحت في القاعدة، والصحن يكون مرفود مش متوشي الماء. هادو هما النصائح اللي تتبعوهم وراح تذوب معاكم بالطريقة الصحيحة. والتحريك المستمر باه تذوب كاع مع بعضها، والحرارة تتوزع على كل قطع بالتساوي. هذه هي بعد ما ذابت تماما. هنا نزيد لها نص ملعقة نتاع زيت في 100 غرام، يعني في القطعة الواحدة. الشوكولا دائما حسب الجو، إذا كنتي في الشتاء والبرد بزاف كأنك في الثلاجة، 250 غرام شوكولا ديري لها 2 ملاعق ونصف نتاع زيت باه ما تجيكش قاصحة كي تاكليها. واذا كنتي في الصيف ما ديريش كاع الزيت، وإلا درتي ديري نصف ملعقه باه ما تطلقش روحها. اصلا الشوكولا بيضة تجي طالقه شويه مش كيما البنيه. وخلطي الزيت جيدا في الشوكولا وخليها تروح لها السخانه هذيك الزايده. وجيبي مول سيليكون اللي باغيه تخدمي فيه. اذا كنتي في زمان الصيف دخلي المول تاعك للمجمد 5 دقائق يبرد وتجبديه باه يكون بارد وتركب عليه الشوكولا. المول انا راني نمسح فيه لخاطر كنت دايره فيه ورد تاع عجينه السكر من قبل وما غسلتش المول. المهم قلنا جيبي المول، انا نفرغ في كل حفره ملعقه، هذا مول كبير شويه والبانسو صغير اللي عندي. ومن بعدها نولي نطلع في الشوكولا على الجناب، وركزي الاكثر على الفم تاع المول ماشي القاعده. بداي تركزي على الفم من الفوق، دهنيه لانها القاعده الشوكولا تهبط وحدها لتما.
هكذا، ونكمل كل الحبات، وكي نكمل ونلقى الاخرين هبطوا نعاود نطلعها على الجناب بالخف. ركزي لي غير على الجنب. هذه كوش الاولى، ونديها ندخلها للمجمد 5 دقائق ونخرجها. المهم بعد ما جمدت الطبقة الأولى نعاود نجبد المول، راه بالخف جمد. لاحظوا القاعدة راهي مليحة، بصح الحواف مازالوا رقاق شوية، هادو من رايحين يتكسروا لي من بعد. هنا مباشرة نزيد الكوش الزوجة. إذا الشوكولا تاعك جمدت ليك عادي عاودي سخنيها في حمام مائي على نار ناقصة، والشوكولا دائما تكون دافية ومشي ساخنة بزاف. هذه الطبقة الثانية، هاد المرة نولي نطلع على الجنب، يعني نركز على الفم. وكي تكون باردة، قصدي المول يكون بارد، تم تجمد معاك. انا راني مركزة على الجنب ونطلي هكذا باه ما تتكسرش، ومن بعدها نهبط للقاعدة حتى نكمل كل المول. وتمتم انا غير كملت لقيتها جمدت بلا ما نعاود ندخلها للمجمد لاني جبتها باردة بزاف. انا كي جمدت لي تم نزيد لها الطبقة الثالثة. يعني هذا إذا كنت رايحة تخدميها طلبية بريستيج، خدميها مسبقا من التحضيرات المسبقة، يبقى لك غير التعمر حتى الليلة ولا ليلتين قبل ما تمديه، عاد عمريه وزيني ومديه. كي تخدميها من قبل ما تفسدش معك، تبقى كيما راهي. هنا ركزي، إذا كاش فارغ عمريه، وكي نكمل ندور عليهم كاع نعاود نديهم للمجمد المرة الثانية. ما غاديش تدي وقت معاك بزاف، اصلا انتي تخدمي تلقايها جمدت كي راه المول بارد. انا الكوش الثالثة كانت كافية، غطاتي المول وحتى ثقب ما راه يبان. هنا نجيب سكين ونقعد نحي فيهم. انتي هنا راقبي المول نتاعك، اذا لقيتي كاش فراغ ولا كاش جهه فارغه ولا رقيقه زيدي لها ضربه خفيفه بالبانسو، وركزي على البلاصه الفارغه غطيها وخليها واحد 2 دقائق في المجمد وتجبديها. ولا قادره كاع كي تجي تغلفيها ولا الشوكولا تاعك تكون بارده، هنايا راهي بالخف تتغلف وتجمد معاك. هادو لي مول يجوا دايرين للفوق، يعني صعبين شوية في الخدمة، لازم لهم مساعفة. غير قد ما تحكمي شوية من الجنب وتفصليه على الشوكولا صاي يتنحى غير بالعقل، ونحيه وساعفيه. وهذا هو، خرجت موالمة، ما هي خشينة ما هي رقيقة. نزيد معاكم حبة على السريع. قلنا نحكم غير شوية من المول على جنب هكذا بطفارتية، ونحاول نفصله، بالك تفارتك يكسروا لك الجنب. نفصلها على الشوكولا ولا بالموس، يعني قد ما تحكميه بيديك هكذا بديت تفصلي فيه بالعقل يتنحى بسهولة. المول قلت لكم كنت دايره فيه ورد تاع عجينه السكر، على بها ما خرجوليش الاولين صافين، غير الاولين فقط. يعني كي درت الكميه الزوجه خرجت لي بيضانات، واصلا راح نزينه انا من الفوق. ها هي، حاولوا كي تطلوها تاني ما تخرجوش الشوكولا حتى لبرا هكذا باش يسهل عليكم كي تجوا تفصلوها. وهادو هما بعد ما نحيتهم كاع في 12 وحده خرجوا كاع سالمين، وحده ما تكسرت. انا نكمل باقي الحبات، نحتت كاع المول من الفتات هذاك فيه صحن اخر، لا خاطر هذاك الفتات تعاودي تخدمي به عادي. دوك نزيد لكم نوع اخر الشيرات بالملون على السريع باه تترسخ لكم المعلومه للمبتدئات. هنا تاني عندي 250 غرام شوكولا بيضاء دادا، وتكون مقطعه قطع صغيره هكذا باش تذوب مع بعض بلا ما تنحرق. اذا بغيتي اللون احمر هو اللون شويه اللي صعيب، الالوان الاخرى عاديه. اللون الاحمر باش تتحصلي عليه في 500 غرام شوكولا فرغي قرعه كامله نتاع ملون خاص بالشوكولا. استعملت انا ماركه فراندول. هنا عندي 250 غرام شوكولا، اذا درت فيها نص قرعه ملون، هذيك النص فرغتها كامله قبل ما تذوب الشوكولا. ونديها الحمام مائي، وزدت لها ملعقة نتاع زيت، ونفس النصائح السابقة، صحن ناشف من الأمس وملعقة ناشفة من الأمس وماء مغلي بصح نار ناقصة مشي لاهبة، والصحن يكون بعيد على الماء ما يلامش الماء المغلي، وغير تولي من تحت الدوب بداي تحركي بها الحرارة تتوزع على القطع وتذوب بالتساوي وتجيك جارية مشي مكلزة وناشفة. هادو هما النصائح تبعوهم حتى تذوب تماما.
ها هي تتحصلوا على هذه النتيجة. لون أحمر داكن هو صحيب ويدي بزاف، ماشي غير قطرة ولا زوج. قلت لكم قرعة صغيرة بال500 غرام، هذه قاعدة لازم تخدمي بها كي يجيك لون أحمر، ماشي قاع الألوان غير الأحمر فقط. وشوكولا حمرا في السيليكون هكا تبيعيها غالية على اللي تخدميها بيضة ولا ديري لها قطرة. دوك آخر الفيديو نحط لكم المول اللي راه ماشي هاد العام، ونبدا نطلي كيما في السابق. نبدا نركز على الفم الفوق والجناب. القاعدة حاجة خفيفة، والشوكولا طلوبيها وهي دافية ماشي ساخنة هكذا باش تلصق. لو كان نديروها ساخنة راح تهبط لكم كاع على القاعدة وتجيكم القاعدة خشينة والجناب رقاق. انا شاركتكم هادو زوج تاع اليومون هما الواعرين، لا خاطر الباقيين كاع ساهلين. كي تتعلموا هادو الاخرين يجوكم ساهلين، يعني ما فيهمش هذيك الزيادة اللي من الفوق دايرة. هكذا نكمل كاع الجنب فقط. الطبقة الأولى هي اللي واعرة شوية، ومن بعد يسهل عليك العمل. إذا كنتي في فصل الصيف ديري المول تاعك في الثلاجة. هكذا كي نكمل كاع ندخله أنا للمجمد في الأول 5 دقايق. هكذا تأكدي بلي صاير داير، ما تخلي حتى بياض باين، وندخلها للمجمد. بعد 5 دقائق نجيبها راهي باردة وجامدة، نزيد عليها الطبقة الثانية ونبدأ تاني على الجناب والفوق عند وين ما راهي دايرة. غير الجنب الطبقة الثانية تجي سهلة بالخف تلصق وتجمد. تأكدي باللي ما كان حتى فراغ. راني نركز غير على الجنب، نخشنه هو اللي يتكسر لينا كي نولو نحو في المول تاعنا. ونديها للمرة الثانية للمجمد 2 دقائق ونخرجها، ونزيد لها الطبقة الثالثة والأخيرة. وركزي على الأماكن اللي تحسيها رقيقة، والجنب والفم هم الأولى، وأي فارغ عمريه هكذا. وندخلها للمجمد تجبد، ونجبدها ونحيها بنفس الطريقة الأولى. نحاول بالسكين غير بالعقل نفصل الشوكولا على المول، غير قد ما نحكمه بضفري ولا صبعي وصاي. هكذا الفوق صاير داير، ونحكم بصبعي المول ونقعد ندفع في الحبة بالعقل تخرج. هكذا تخرج كيما البالون. كي تكوني مخشنة الجناب ما تخافيش تتكسر لك. هذه هي، لاحظوا من داخل جاية كاع كيف ماشي القاعدة خشينة ولا الجناب رقاق. هكذا ندخل السكين غير قد ما نحكم المول بيدي. حاولوا ما تخرجوش الشوكولا فوق المول باه ما تنغبنوش وتتكسر ليكم. وهادو هما ليمول اللي صعاب شاركتكم الطريقة، اما الباقيين ساهلين. يعني حتى اللون الاحمر هو اللي صعيب، والاخرين قاع ديري عادي غير تذوبيها. ديري الملون والزيت وخلطي اللون انتي تتحكمي فيه فونسي ولا كلاغ. ونفس الطريقة مع الشوكولا بالحليب، فقط الزيت في 250 غرام ديري 2 ملاعق باه ما تجيكش قاصحة كي تاكليها. وهادو هما الانواع. هنا الشوكولا عدد الحبات حسب المول، يعني ما تعطيكش قاع نفس العدد. 250 غرام في المول نتاع المربع اعطتني 18 حبة لانه هو كبير شوية. والمول الاحمر نفس الميزان 250 غرام تاع شوكولا اعطتني 21 حبة. تسمى هنايا حسب المول، السعر انتي اللي تتحكمي فيه. نعطيك مثال، شوكولا 250 غرام تنحسب 170 دينار جزائري اللي هي 17,000. على سمة الديطاي هذه ماشي الجملة وماشي اللي باطا كبيرة، يعني نمدلكم على سمة الديطاي. زيدي لها 10 دينار نتاع الزيت تسمى 18,000، تعطيك 18 حبة. إذا هكا تجيك طايحة 10 دينار للحبة الوحدة. نتيا مع الكرتونة واللي تتليفري فيها وتعبك احسبيها 25 دينار حتى 30 دينار إذا بالملون. فقط مثال هذا، وكل وحدة وتقدر تعبها وتعرف الزبائن اللي تما والمنطقة نتاعها إذا يقيموا الكاطو ولا لا. وهادو هما لي مول اللي دخلوا هاد العام، راهم دايرين 65,000 شفافين تاع سيليكون وكبار شويه يرفدوا الشوكولا هادو. السعر تاعهم توصل حتى ل 35 دينار، وتعمر كل وحده تعمر كيما تبغي، كراميل كرانشي. يعني انا مديتكم هادو 2 انواع الشيرات تاع اليومول، سينو هما راهم داخلين بزاف ماشي غير هادو. يعني هادو اللي باينين النيشان. قلت لكم وتعمروا الحشو كيما تبغي، كراميل كرانشي على حساب اللون ولا فوغاج. يعني هاد الادواق انتي تحكمي فيها إذا طلبية للزبونة. والتزيين حسب الماشي هاد العام.
على هذاك قلت لكم مشروع مربح ومطلوب بقوة. ما تقدرش الزبونة تشري 2 ولا 3 ولا 4 تاع ليمول تاع السيليكون غير عام وترميهم بلا الشوكولة والخسارة.